Les salés prestige اللي كنت درتهم في سميرة تيفي وطلبتو كامل من عندي الوصفه. هاد les croquettes محشيين بال fromage وزيد اقتصاديين مع واحد الكريمة بزاف بنينه، وزيد تقدروا ديروهم مشروع لكم كما نعرفوا موسم الافراح و les anniversaires، وزيد يخرجوا لكم 22 حبه ونعطيكم السعر البيع تاعهم. الوصفة نحتاجوا صدر تاع الدجاج صغير يكون مقطع، les épices خليتهم لكم اسفل الفيديو، نضيف عليهم مغرفه صغيرة تاع la moutarde ونزيد عليهم عصره تاع القارص، نزيد لهم شوية تاع زيت، نخليهم لمدة 10 دقائق يريحوا. نجيب المقله تاعي على نار قليله، نغطي عليهم ونخليها طيب لي هذيك la marinade تاعي. بعد ما يبرد لي نديرهم في ال hachoir ونرحي هذاك الصدر تاع الدجاج تاعي ب les épices هذوك البنان، نزيد لهم مغرفه تاع ال fromage، عندي هنا شوية تاع la chapelure وحبه بطاطا تكون مغليه ومسكرفجه. نخلطوا هذيك la farce تاعي، نشكلوها على شكل كريات تكون الوزن تاعها 40 غرام، ندير لهم شوية تاع ال fromage في الوسط كما راكم تشوفوا، وهذه الكمية تخرج لكم 22 حبه. نجوزوهم في البيض و la chapelure ونقلوهم على نار تكون قليله. الكريمة بزاف بنينه واقتصادية وتخرج لكم كمية كبيرة. زوج كيسان تاع الماء ونضيف عليهم زوج مغارف مايزينا. انا استعملت هذه من منتوجات مهدي، ننصحكم بها الحلويات والكريمات. نحطوها.